الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، يقول الله تعالى: اقرأ باسم ربك الذي خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إسان سلامة أبولين إسلامة شرفت قبضو خاصة أبولين إسلامة نرد زيارة كانوا نغرتي اتقاديرن وكان اتقفقان تسوني لهم هرومك قبطو مسجد كنتو مسجد قرى إن شاء الله تعالى يسين نودقنك حاجة نوين زيارن وان دعوة دوم نوين قد أقب سيفنو حتى تمو مدة ديرتو اتقياسو دنداناقي سيني غنشانيو سيني الرئيون جره وانا تسيتو كان قياسو حاجة قرتي إن شاء الله تعالى قد زيارتي سببتي لين دروفتم ويتججرتو إن شاء الله تعالى أبوليان دوم إسلاما تأورومك قبطو كمسجد كناكي كان ققوتي صلاة دي الشنان كيسد دولتي قرآن كي كيسد تخريتي خير كي تددالتو ربين هاي سنيدروتي بدي يوكان واني ددالا كيسان ديمو نجرتان كيسان أوفو جرتان كنا ربين هاي سنير رفولو رب هاي سنير أقبل وسنيدا درتي اللين ديما إن شاء الله تعالى. يا ربين يدقو يكنا أرد يا ربين يروانان سنيغفله قرآن كي ربين سبحانه وتعالى قبوسه كتاب كان يربين يدي الرواءكيك إسي قرأ كتاب كان يورد بطنيراني كوباني فولجف والإنغاني كيسا يوباون دن دين جراشو ما يوسن شكانو بيسن جرت ما نان كتاب الفا كتاب قد معجزة ديمت نبي ربي عليه الصلاة والسلام والنقرة كتقبوسا نبيكتني سورة دي اقرأ انتنا سورة العلق نبيكني نويت اقرأ ماله اقرأ ربي سبحانه آيات دي لشنان قرأت تقبوسا اقرأ باسم ربك الذي خلق لني ربك كي كأومستية أغرت تنشوف أبوري ربك مقايس آخري وقت سني كم آيات دين توني سين قبو أجرتو الدنيا من زمان دوكان كيجرت ورّي عرب تيلان كرب سبحانه وتعالى النبي كان كيسي سانيتي نفلتي قباس الليني والنسين عبودو أسنامتي تابوت مشركينتي والرب الرهيكة كبركان قبل دوما حالة أمدين وقت سنجرتو يوصل لالاني عقل بني آدم الرسل وركنا شركي كان يالا بها فرسوسا لقدا يالا بها قل لا سياتني من ربك كعبا سنين قل لا أريتان أوافتا يالا بها صلاة دي دولدا ربي لغيسا سلاوان دن سفراني وانم تور دوت يوغلي بني آدم الالان لكن ربي وان سني يوجفر ركاياني وان إدني اقرأ إدني وأقري قرمي وبرد متك كهيك وفهم قرم ونرجلني قرب برد فان لي فهم إدني أدنم وفهمي متاني سهيك قبوتي ومدي دوكان كيجرت بروان فري إرالي دولو بيك وان ردو بيك وان ترقل بيك دوما وان سلافتيو أقلي ديبسيتي ملالي سلا ديبسا في مدي دوما رب سبحانه وتعالى حكمة نسافة جرت حكمة بالغة حكمة مرتيا كوميسيتيو فلا أقبت هردوم يا ربي يا رب السلام قرآن كي كنا قل في النساء في شرفتي سا يا ربي إن شاء الله تعالى وراكيك وفجرات أهل العلم تقري وانسي يتو كتابي ربي قبو سلامت كتابي توكو كتاب قرآن كي كايسانا غرتان كان كوفر أدي كبرنوتي سالين وفر السبلا كتاب قرآن كي كان كتابي توكو كان كربي قبوس كتابي توكليني يعني كتاب ربي إني أكن ممراس
كسل جوية في التتا تيسين أجرت كجرال لنا تلاقيه جرت سنت ماني الدنيا تا قارين أتجرت تكون سماين أتجرت تكون لفتي تونين أرجيف جيكون أدون دون تجباتي ديت مكينة تنجرت تكون أورين قينشاك أو فما بوباية قدر راوتكون بني آدمي وفما ياكون ونكونني صنع الله التي أتقن كل شيء يعني من أقصى ربي وان ربي إني من أقصى واني ربي من أقصى هون دوم يسين نفتي نسي كتاب لبي أكمين كتاب لبي واني علمي كجبرة تكونني أملا يعني ورم كيسما سكول قدا أخريفت كنا ما دالي غري كوري أمان تنا اتباعاً مادة ما كساينسي كان فا بيولوجي من تنفع كيمستري بان تاي من تنفع أردا جغرافي فا وان كان ماني ونكون ماني سي ونكون وان ربي ملاقس كان الروا جبرة لو كسي كتاب ربي ملاقس كان الروا برشوا جيران إنتاني إبن دكتوري غرايدا كلين دكتوري أونيدا كلين وان سيران دكتوري غرايدا كلين دكتوري نما غرتي تيبيو كاني يخلي خبويدا أغرتايو يعني سر جبرة علمي من أين أتى بها فلان دي من إني رجبفودة الرجبرة إنجرت وان النجر رجبرة وانا الدنيا تنقبتها بسان ديما كان بحري كان إل كان غار كان مكين كان تكنولوجيا داني وان ربي من أقصد دوران لفكاياني سوني رجبرة وانتي جمم مريسون شوف ونير قدودهم كتاب قرآن كيكا لأن ربي سبحانه وتعالى بل هو آيات بينات مانرة في صدور الذين أوتوا العلم ور آيات ديلين كتاب كان كيسا قرأ قبل آيات ديلين وفر أدادية إسكيتات في صدور الذين أوتوا العلم أبد ور علمي كنني في سن كيسيسيتا تكسور ربنا دي سجر تبارك وتعالى كتاب كان دوم ما دام إني كسي نم كمفتي كمسلمة دوم وافور الرفيرة حقني كتاب كان آخري توك حقني وان آخرية إني براتسو معنى يصير لكني برات آخرية لفظي حرفي حروفتي وجودش الله آخرية نيمت آخري سالة برات معنى سالة برات لما ميتي سديس وانا تخريته برات أتتسونني أغاتي توجت سر رفيرة عمل فلكي دني سديه ميتي أفريسو وانا تنقد أخريته معنى يسي برته وفي اللي توجت مياه يسي أغاتي سمان أغاتي لقب سيسيت بلغ ما أنزل إليك من ربك بلغوا عني ولو آية حديثة في آية دي وللرقر قلت خبدو تتروف حقات وانا تبرته تعمل فلته حق وان سر تبرته تمدي لقب سيسيت طيب دون كتابي حال أفران تنفذ نم مسلمة كمفتي وان كان أفران رفيران أخريسا برجة يتعمل فليس يوكان يتوججة وان سون كدقب سيساني وان كان أفران نم كمفتي كمسلمة ما الرفيران ما دام وان غري خرايو مسلمين تي جميسي نيوجت اللي دين ور غدف كان الربوت كيدان تات اللي أما اللي أقتمان سببتي أجر كيف ثواب فلا ربي قد فتش سبب سي أقد دال دي سر رفيرا ما هو نيو نمي غري يوجت نم غري الربو تبليغ دين ترقب سيسا دين ترقب سيساني يو نمي علومي دي اجذوف ترقب سيسي تأرغني دين بيون ورقدف كان الربوت وإلا يو نم دين ربي رقب سيسا دبني دين بي مسلمين تنشفتنو ما ولين كيجرتي وكسي علومي دين ألفين قدا ألفين أكمل قدا نوي مسلمين تي تارغدا فتكان نورار كقبت حقيقة يدوبتا طيب تقرأ خريسة ربي تردوب سبحانه وتعالى نبيجي وانجلا أتل ما أوحي إليك من كتاب ربك ما أخري يا نبيجي كان وان سيجا وحيودا كسيجا بوسا كأغرتي سيقوب قباتشيسا كسنين لي كتاب ربك كيتي رتاي أخري رنين إله ربين إني أوف موفي ور كتاب كان أخريسا سار قدس ربين أكا قفات النفع ليوت كربين إني سادت ما ندن الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به وري يعني إنه كتاب كننيفه كسن لي يهود في نصارى رته
إسين كتاب كان أخريسا ستدوغا وركن يو كسين فاليا وركن يو كسي ألفورا وركن يو كسين درجيا أولئك يؤمنون به إن دوغيسيتي ربين كتاب كان أولئك يؤمنون به أولئك يتلونه يعني كتاب كان أخريتنا حق تلاوتي أخريسا كدوغا أخريس الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به آيدين كسيم والإركاية قبط كتاب كان أك حقي تخريتي أما اللي نبيسيتي رب سبحانه وتعالى أخريسان دون كلمان من تنتلع إلى نكون معنى نسيل ليني أكدبي لين تاتي قل ديما لين تاتي والقمر إذا تلاها إنه وقت ردوبة جيان ككد رب نوجني أدوس قل ديما فان قبط دوم أخريسات أخريتو لين تلا إنه ديمات كتاب كان قل ديمتي وانا تنر فهمت سببتي عمل فالكي اللي قل ديمتو لين تلا إنه أكل ما نو تفسيرنا تقدف طيب كتاب دومة أخريسا إسات نر قد دفتكان أغاتين أما اللي تعمل فلت عمل فالكي وان واجبات وقت ورا كان كتاب أخرفال يعني اللي أخريسة واني برجرا ماني معنى زيغات برات وإلا يود كتاب كان لفظي قوقدو جلاتيني أن حافظ القرآن التمة جلا نوفتكات معناتك معنى لفظيتك يجيتك معنى زايوت الرمبرتيني كمثل الحمار يحمل أسفارا واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها آيات دي ولي قال شغب دوب قل يا أهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل ما يعني أكد ملال أبوتي كتابة يهود في نصارى ونيتو كيسان بجر تنجرتو حقي سواني سنبرت تعمل فلتني تران فإذا كتابي أخرس جلامي دي معناه زال أكبرة يوم معناه برة حقي تعمل فلني قل ديما وهكذا طيب إخواني دوما والنسون أفران دوم وان كتابي قرآن كيكون قرن الرفق وان زائد مهمون لك تانيني كتاب قرآن كي كان أخريانة أخريت زائد مهم زائد مهم أخريان ين معنى سبرتان يدن حاجة تعمل فلان يدن حاجة وانسر رتبرتي أتندقب سيسي تدن كتاب كان أخريانة أخريت جلان أجركية الرأرقة رب مقياس وريم مانتان علومدي كوائسابو حروفتي حرفي قرآن كي ألف لام ميم يودا نم حرفي أغامي يتشغامي يتشسدي وريدوم حرفي كتاب ربي كان سورة دلباف كوداني أفوري ركوبا غبامي دي وري علومي كحرفي ستوك لام سدي أفوري دي قد سابي كم دبي سدي تخياست كم دبي سدي سنين نمي قد أخري فاتحدي غفور برب الناس انجهي كونني قد أخري حرفي كم بسده كنبي قيلن عليه الصلاة والسلام إني يدي من قرأ حرفا من كتاب الله فله 10 أمثالها إني يدي دبيتا فهم يا أكيد أنسالي جاقا سين دبتشو جرى قربين لالين سيتي اتكان يا كام نلالو جرتكان قربين لالين إن فكرين اللي نبي قيل وان ينمي يتشتوك ككتاب ربي الرتاي أخري أجركي كودان قراني في فإذا ألف لام ميم نميري أجركي كم قراني صدوم طيب ما دام علوم دين وإسابدو كتابي قرآن كي تشوفي سايو حرفكم ربي سدي سيته كان بيجي نمي حرفي توكجلا آخري أجركي كودان قراني في نبي ربي عليه الصلاة والسلام إني يدي يو أكاسي قرآن كيني حرفي يو كان يجكم ربي سديتي كم ربي سدي كودان إنداي ada nabi gitu yode nami alif jalla akhri ajar ki kudan argata kum dibbi sadiyo kudan inda wa manta miliyan saditat adiyo kaziyo quran ki fatiha diga fute bi rabbin nas ingete ajar ki si qurani miliyan sadi bade miliyan nisadihi wa antabati ya wigi kesa quran ki no basiti otin bidiatin tochiti yoo torban keessa ka obbaasi taate ji keessa marroo afur obbaasit ada ji'a kan sitti man kunini torbaan afur
jii keessan maani quraankii marroo afur obbaasiti miliyan sadihi afuriin dhayi badee miliyan hagam taati miliyan 12 miti miliyan 12 ji'atti yokkasii ajjarkiin at argatte miliyan 12 Allahu akbar yoo sila takkas kennaan jedhanii addunyum tana yoo atin duuma wiiggii keessatti waan akkana yookaan wiiggii keessatti marroo miliyan tokko nabigi itti salleeti wiiggii keessatti miliyan 3 beesee argatte dhaniini masaajid kana ula walii ejjatan miliyan 3 illee nam masaajid dhaqeetti argatedha nam masaajid dhaqee quraankii sun akhriitti argat malee kadhi masjida fula ejjatanii ula walii ejjatan rabba nama gubin kitaab quraankii oduu isaa lakkis irra wallolan har'a kitaab mana dura fudhatte kitaaba na tarmika yaa diqqaan amma weesii dhaqsuun kitaabna at kitaab rabbii hatta isi nami kitaaba tama fagoo maqaa walti mamaxansi kitaab kan irra wallolani bilaayaan buutee gabayallee hatta kitaabin hun jiruyyuu nami hatta waan dhibi lakkisi qur'aankii hin beeknelleeni badeeyyiina barsaachaadhan aya belaayar miteet aya liimmitan aya biibtan abboo eedaan kan nami tokko kaaf karab cuftinuu tatetteetti tan maan qaaluun kun kitaaba nu warsiiftuuti maan qar'aasinni miti nagan geet kan nami kitaab rabbi qaaluun kun ula cuf barsiisaa isaa tatetteetti dan barat madaban beesetan nami maqaa namatti hin dhayyin ajjarki akkan himan kana ilmul ghayba dhoksa qab ajjarki am dhoksa qab kan kanami am ittiin dammaqne kan yoo kawette doota awwaal keessatti itti dhufte miliyanni sadi arde keessa sanduuq keessii kaaya lianna arra salaadditan dulachuu jirra beesee agarra ajjarkii nagar sooma kan himan kana in soomni mala ajjarkii isaa nagar yoo ammoo takkan kawette atiin doote waan qarsirra dhoksa qaba kaani hojja sun si agarsiisa quraanki akkan akhri thawaabi isaa nagarte salaaddi akkan dulate thawaabi isaa agarte dubbitan laallat sooma takkan soomte thawaabi isaa nagarte ikhwaani duum hadadaalaniiti nami adadaaluuti khayr killa tolejjataniiti wa illaa yoo intahini akkan irratti agatin dootee rabbiin kulumtuu miti quraankii kan duuma torbaan keessan marroo tokko buus akkamiin torbaan keessan marroo tokko buus ديرم جزء لما في نسخري بعد صلاة دي بعد مغرب مسائل كيسان بهيني جزء لما في نسخري أقام جزء شان حتى ويجي متقوية جا كيسان توباسي تا لما في نسخري وندن دومت تلي دي بيكين على بيك توان نميدو يوم ملتي بيندفني بعد صلاة صحي جزء توكخري ظهورا أدون آدمينو قدو في جزء توكخري فات أقام لام بعد سرى جزء كخري أقام سدي بعد مغرب جزء كخري أقام أفور بعد إشيدي جزء كخري تكشقباتي بيك إن درهم تيجوا حتى أقعد بويا كان جزء لأن صلاة دي تمفتير بسي جزء كخري فت جزء شنان ككامل يو جزء لما فنوسي كفلات وقت تخرين ست الفات كجزء لما فنوسي دي كبعد مغرب آخر فتن ست الفات جزء تكان تك بعد صلاة دي شنانيوت آخر فته akhir sabla takas yo kasi nam guyya keessa 24 hours keessa juzza shan akhrifat juzza shani agamin dawan guyya ja fudhatti miti guyya ja keessa tobbaase ada guyyaan lam juzza kudan lam dibiilleen guyya kudan lam dibiilleen juzza kudan juzzaan kakkee soddomaan arti tobbay guyya jahalle guyya gumaata sun duuma suuraddi suuratul kahfiidhan ajjarkii qofaat itti gadhuu fe ciidditatte itti beektaarra juzzaa quraankii kalee khamiisa iyyuu qattimte sebtii gabbilloofte kalee ka khamiisa quraankii qattimte obbaase atam guyyaan gumaata kun ciidditatteeti toorsii dhaabanii qolooma dhaabanii shabbaatti dhaabanii lawa qattimtaardi qofee meeysan hayyee maan sirra fedhan suuraddi suuratul kahfiidhan akhriifadha ajjarkii takka qofaat itti gadhuuf tokko صليق النبي عليه الصلاة والسلام بويا قمادا سن قدس هذا نبي قيان كيسان كفضل قب قل ربيتي يوم الجمعة بويا قمادا فأكثر الصلاة فيه علي صليقي سن بويا قمادا كان نقا قدس علوم دين وان والدقوم سفتو بويا قمادا كان بدي يو قرآن كي أخراني فضل قب مو يصليقم نبي الله وفنيت أجر كي قبا بدي كم ترجر كي قبا والقافة
دبسوا وني فدواني ولا تكركاني حق سلقي النبي كذا إذا قد فتني قرآن كأخرين ويا قمات النير فندقة لأن النبي تك خوفها دامت دبين سيقال تيجو قرآن كي سوّنات أخري فتو قرآن كي خلاينو أخري ويا قمات أسو ده ما صلاة دي يودو لتا قرآن كي كيس انجرتو سي قرآن الجركي سورة الكهف قفتي فتا أخري فتا قرآن كي ميتي سي قرآن الجركي أت قرآن كي إبريمي تتقويسو لكن سلقي نبي ما أجتين قد دفتي إخواني وأحبتي في الله أجر تسر فينا تاني ني قرآن كي نتاجر تكون معجزة نبيوت النبي محمد عليه الصلاة والسلام دوران دبرت يعني عليهم السلام نبيوت كتابك إنني في اللين قفا معجزات لنا كقفات لا النبي موسى مواني لنا كيساب غفورنا ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات ينن آيات دي معجزة سقل موسى كني نيف الرب لكن كتابي ماني قفا توراة لنا عيسى معجزاني سقفا وان دوي جريسا لقم الأقصى نفتي تفوفش بريتوچا ومدي وانسين والكية توفانسين ياتشو جرا تتما معجزة قفا أما ما كتابي سا إنجيل لني قفا نبي عيسى نبيوتي شفتنو دو مكس إلى داود إلى سليمان نبي إسماعيل إبراهيم أوف لكن نبي محمد عليه الصلاة والسلام معجزاني سا كتاب التقبوس النفتيسات معجزان من له جشوف جرم جرت توارت إلى قيام الساعة بدأ كتابك كان كمعجزات كجرم جرو نمير حرفي تو كران براتي كار حرفي تو يجتو كران أخريفتي كار معنى ساتي في ساندو بچو جروان تو كران براتي قصارا مت وبلين السلام يا يسين قر قصارا مو قصارا مت ونسون قصارا قرآن كين كندون وان عجائبات وان دبي يلكسي آخرا ميتم دفنارتي كاي الدنيا تنرلت النبي جيني عليه الصلاة والسلام نم قرآن كي كان أخريسا يسبك كمعنى يسالي بك كوان تبرتي تدالي تعمل فلوف نم كان دبي أكتا كان توجد النبي جي ما انت غرسيس قويا أولكين أحديسين بوتي أصحابتي قدين الله كيسا توباسني ميت كلام يفودني قدين دوفان كام موالو فدني نبي جي ميغا تلانسا إيران وركلمان أنت القرآن كي بيكده قافت فإن أشير إلى أحدهما حول حديث يو وركلمان كنبي سؤال الرقافة بدأ أنت القرآن كي بيكده نقافت يا نبي ربي كانت كنير بيكده نيني قدمه في اللحد إيل كي كان تدور مرسا كان فستك كا نبي كقرآن كي إربيك كان كمعنى يزي إرفهم أجر كتفسير إربيك كأخريسة إربيك كان كي كايا سورة جوالا وجوال انتهينو مساجد غرر نيلوفا ما النبي يا القوم أقرأهم لكتاب الله هل تبقى جائلة قوم كي دولتشو فروني اتمام كتها كدلور رباسا كدرجتا كفردق ربي كان دولتشيسا كإر قرآن كي ربي كان أخريو بيك كإر معنى يسي فهم يسخبا كسون نبي ملار دلول لي نم قرآن كي بيك دول مرسل يو أول دليل كير بيك دول مرسى دبي فهم دو يو يسين الدنيا أكسي آخرة دوم مانسي ولي يوم قافة تانيو آخرة مانسي آخرة لك أكون ندن اقرأ ورقة ورتل كما كنت ترتل في الدنيا مقرأ خليه دان قرآن كي كان درجة جناتنا اللي أولم يابد أولم كوكوري دان درجة أجرك درجان تاتي تجنى الرتميشو تاترجتشو فجراتو عند آخر آية تقرأوها آية دي ميشو كات الدنيا كيسا قد أخريته أفانك كي إتيجي قد أنت يا درجان تتميشو سجرا دو مني أمان تنفاتحة دي فوري بقرة تقدان سي أخريرا أكو مني أخريون جنة درجال يسي والقرر كدون قديجون أخرين كتك كتاب ربي كان يجوا كيدار كان قد ينتخين نميقوم يو كسين نموف قصارس نم قصارا يسوجد حقيقة يوردون بدل كتابي هندوما كتاب شرفتي قب كدرجة قب كأكس ونيسون قرب بوليان إسلام أجر تايو أما حديث اللي بيكي سنيدو في النبي عليه الصلاة والسلام إن جرت وري إن جرت
ورّكن اللين كمنتو كمنين رب الرتاي كيسا والتروف يتلون كتاب الله ويتدارسونه بينهم كتاب ربي أخريته والبرسي فتنجرتو إلا نزلت عليهم سكينة وان طمانيننا لا نمت تقبويرا ورسون أتليب وموي وانيرنا رجتا جدا قلبي ساني قرقبنا ما نبي وغشيتهم الرحمة نحريست الدبول وذكرهم الله في من عنده ربيني ملائكة مقربين تي تشرفت قبل تيسد يسني ورسوم كيسا مقايساني دولا إخواني دون وانا جائبة قرآن كين كن قرأ أجر كيف أما اللي أجر كين قم كانت يو قرآن كين كنيني نم أخريسا سهود ديسي الدنيا رلت ربين كرامار كاي قبري كيسا اللي ربين كرامي سبحانه وتعالى وانا جائبات قصة وان قديما نمجرة خاصة لفين سوماليتنا نمجر كشيء علي يدني نمي كونني رب الرا أقبلوتي ويجي كذا قرآن كي وباسرن آدان إسحاق وكس سبعان قرآن كي آخري بيك دا يارولين تنتدوري قرآن كي سبعان آخريت أكم نجزء جزء حزب رنكان بيك سبتي أحد أنقومات سيكنا نقومات آخري يدني قومات سبتي أحد اثنين ثلاثة أربعة خميسة كنان آخري نمي كن دون قرآن كي سبعان آخري تربان كي ستوباس دوما قويتوكو وان اللي فهم جران أجا وقت نساء الدنيا رجدوبات كإنما الدنيا سكرات الموت تتلوف على أي تحال إن دامت إذا عند لا تربي نرفته الدنيا رجودان وجرا دوما وانا نسنيد دامر توك يو إذا نأول تنكا نأول تنيك سباتا عن قرآن كي ربك قويا كان قد آخر فلان تيالا بهجرا سبحان تيالا بهجرا يو أول تنيسان كيسباتا يو فلان تيالا بي أنا ارتفولي درات ديمسيس يوسان لغيتان أول كيساسان لغيتاني لليباني يو أمو سكرسا ينرد أبداني إبكي جرى ربنا أغا كرد دايري نمكانتي دوينا إندغان إن كفانيا الرد لتن بعد الرد لتن أولا نكي سباني تلانسا قرآن كي كان فلاني تيالا به رب مقادير تيسا أرتر رفوري آخرين فكيف إذا أصابتهم مصيبة بما قدمت أيديهم ثم جاءوك أرتر رفوري آخرين إلى وريح تيسا كايسر وبرد ككون حتى أولا اللي قد يدفني ولومسين جرتو تربي لغيسي سيدا بدأ يقوم شيخ بلو لغاية إتي وربرت التاودو ساني يلكس قصان سن قصة حقيقات هبوته تعلم ديني قرائين تي تقران كأخريتي سين قد دبرسي دوما تنفيتو أغا كسر بسي كرامي كربي نفك كدوري قبري كيسا قران كأخريتي تنفيتو عيب تيفي دقينا نك أرك سهين مسلمة كأيجي ربي سي أبوري قران كي تاني رومان براتي نبي قنوان إن الذي ليس في قلبه شيء من القرآن كالبيت الخريب كقلبي سها دقة شيء قمان ونمان دقة كقرآن كي أني سكي سنجر من انقوفو من مناس ونينك توك النبي عليه الصلاة والسلام أما القرآن كي كان يوت برات ربي سفهم سيسلة يا يعني عجبي وانجرا الرانفورين وفدقيتي وفي قدين أنا نمت فكنا أكب بمعنى لفباي داويدا تغران توكين بيكتاني من الصومالي باي داوا نم توكو جيران كقرآن كي يور رفودو ددبان وان شوفي سومال لمبا وان فول بيكتا نم قرآن كي سوبا أما اللي نميسر قرآن كي بيكو ينجرو خاصة يومي تجويد تدرك إننا نم كان كقرآن كي ربي نمشي ددبان كأكني كوركي متان بيك جالله نمشي ددباني بويا توكي سوم كتاب ببتا وارجرا اسم غبا كتاب غبا ورنه واكو سيده دنين اردا كم وجي جيران وجسون وان جده مصحف فوق المصحف ده كتاب غبا تاو ميتي اردا ور كتاب غبا تاو ميتي اتنما يا اتنما نما لغبه نم دربير ردفو نم فيجان الردفني نمك تشوف وتبواني كتابي كلين كتاب رب غبوزه ور كتاب رب الركاي دني يو كتابي ولي ربانغا قبسون لين كتابو ما اللين كتابو ديمو تناف كتابير تيفد سويو كاسي عجبي لنم اوف دغاي كاوفين غدت
كاجني كتاب الراشوما نعم نمي قلبي سرب بقرآن كيسين كاي لكن عن كتاب كاملة سوسوني في كتاب قبضة فديني نمي سنم شيطاني دغتشيس كشيطاني قيان كشيطاني وان انجر متازات تخري يود كتاب ديمتات اللي كتابة ارتفتين نندد از بني آدم قالين كتاب منزلة كربي قبوس كتابي قلبي تتكيجر ربي قلبي تتكيسا عاقدا دو قلبي تتكيسا سويدا دو يمحو الله ما يشاء ويثبت دوم إخواني عجبين كثير لنا جنين ونسين أتهاجنا مي مقاصد الدوف حق ربي الرحمن مقاصد أو تمتر دن سمه رئيس بلو غفنا بلو وزير بلو وريك يسمى مقاصد أو وان بويدن دا حق سين ورسينجين هذا ورسون كاي كيسمى مقاصد أو يوصل وريسير شرفتي قبو فلما رئيس بقر كين تتاو غفنا نما خدا وجرا مكان داوني مكان دوف نفي وريس خيمة قبو ترمتان تتا درجات دنيا ورئيسر قبو ترمتان تتا بونجفا كان سولفا جيفا مولي قرات لفمار كان فا وان كان وني مكان وان جفت نات قرات تيسا مكان وان بقركي ربنا حريسنا في فلا بقر فهدتاو نام رئيسا كاكي كيباكي كان فاوي مكان واني لا تقرات تيسا نسل دوم لا دبي أم دايسنامي مقاصد الدوف ربي سبحانه وتعالى سي أبو الرتي أجني مقاصد أو كأمل في الملأ الأعلى ملائكة سماء تربان قبجرت كشرفت قبل مقربين ترى ربي يسن ربي كيسن مقاصد أو في تنامي مقاصد أو دوم والبر قبضني والله والبر قبضني شيء كي سكول إذا كان وني توباني في بيكان لغمسة مو واندي سكول وان كيسب براتن ربي تندياتني وازن غافدا أبدا مسيس كماوفا مستا كماوفا صلاة دي كيسن مخرفة تغرتني وان بلاس وان مايناس توفا نام كيسن تخريفة تغرتني انجرت وانيزون انجرت لكن قرآن كي كان إستيو عبادة أخريثت عبادة ربي التين دياتا دلوكيسة تخريفتا وانا تجنى ربي التين ديات سبحانه وتعالى معناه نزينو إن سكول براتنا إن أخريفتنا إنين أخريفت دمه كاين أخريفتين كاكي كي نقول لين وهم لقمسو جرامي دي دوغي نياتي ويا كي ياتي ديمو من جرامي دي بيومتاني نكتوك هذا كاي سكول أخريفتي فكاقدين أخريفتيني الدرة والقرآن قبط أما نمي دين تبرته اتعمل قفلف كقديم برتيني الدنيا تنرتيو على ما قرجت ما هو كزيمي والله قرجت نم دين ربي قبرته اتعمل فالفول الرقرة قبط إن بيك رسيتو بيك أيو ستيني من كقديم برتين كايتوججو تنجر اللي فوليسا الرقرة قبط بمعنى أك نم دولتوف نم دولان قربيكني نم دين ربي تام براتي توجته قول ديموف كإن براتيني دين ربي رجر قليل خارج قربيكا الدنيا دان دوم قربه وجران إخواني وأحبتي في الله والكتاب كان دوم قريسا أجدّي بنوتي وأن بني آدم من مراقسه فأن تقق جيل وقت تشوفونه كنينه في برنا إن صومني يسليت عندك ورجويا كان نمسكول سنة ترجرا أفانو من غريزة الله صومو جربس وأنا بمقاتل دوان مان وجامري كلاخن بسانين دوك وجامري كلاخن تيل خان فرا بوقف وني دني يوكا تيل قهر ما تسدك سيبو يشوف بسان دقت كسالات دو تيل قان غرام سيغدوف يو أشوا ينجر نام إنجليز إمبيك نرساخا نرجع نرساخا نربله دبوا مامته دابدي ننجرتو إلا على الله رزقها رزقين كي أمريكا جرين جرين فلا تشوف إنجر ربنا ولا تشوف سيارزاق سبحانه وتعالى فلا تشوف ربنا سيارزاق نامي قر لا في ساتا إني تدلت كيجرو رب قد ينقف أنور لا فلا جروانا جنو شخي سدا رب رزق يسنيهيكو رب يسنبرك كيسو لكن أرممتاي أرمي ياران دي يجولنا تشد دلتة تجور قد تتعم علوم دين دي بوجرانتا إنجليز يلا بيت فاتحدين بيت قل الله ما قاتل دوان يو آدم الدريشان كروباتي ترابط
نيني مناري واقيا ما نادم وره نما قيدي أدا أتشي بيك تأشون كيسة تادما تريلتا كيسة تادما آدن كلا فلاس وليون فودا أوانا نسانية لشاقي فدا وريقوم كوسدا صدقاء للربا فدا أمو ما برود لما سدي لفت كيسة قدوفت بثد من فلاتك عجائبة غروفة شنان تو كيسة تجارت بعد سوانك ككورفي فدي جولة تتولت قبدي كقودان كيسة قودان ما نان أتشي دينتي في علمي في تعليمتي في نمية التلالة تدقة ما نناني بسان سر جيراني في نمي سر قدالين سفودة نمي سر قدون كفاريون نسر قد فودة سيندف دوما خير كيساني رجع قد دهلا قرآن كي ربي سبحانه وتعالى برجع سير ركين نتي إخواني وأحبتي في الله تاني ني وانا نمدو بيتي أنجا كوبون كان كيسا قبون قرآن كي كان أخريانيف معناني سكا برتني فهماني قصدين الرقابة مان أجي تفكرا أجي تتدبرا قرآن كي كيس فلا أفور كيسا قدوفت قرآن كي ربي كي تفكرا تدبر وانيرا توجه ربي وانيرا أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها أفلا يتدبرون القرآن ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا ونبي ربي النيل أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأت آباءهم الأولين كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب آية أفر آية تن أفراني لما دينا قبوت لما اللي مكة قبوت حكمة كهجرت دوم علوم دين حكمة كهجرت ما ور مكة دبتني يا ور مكة ور مدينة جلا أجر تايو ور مدينة جلا كتاب ربي كجبوي كان كيسة تدبر توجا اتفكرا اتوعد فما يو إسان آخر إسان اللي اتخشوع ور مدينة جلا ننن إسان اللي ور مكة اللي إسانين دبتشو جرا إسان اللي دخن كيسون إسان الرافلاني يتشا كسيف بويت علوم دين أجر تري يعني رحمة الله عليهم هاي الدين أفراندهم هاي الدين جاعبة فقروان زينيتو يعني يسوى الجاعبات يسوى الكتاب كان يتم في فكرنيت أم على قلوب أقفالها يوتي قلبي سانر قفولا خبا قلبي وراء قرآن كي كان هاك وريت خشوعا أخريتي سيني تعمل فلتي قلياتو بدأ قلبي وراء الرهيلة خب مو خرا كم وجيرانا كي كان ربي نجوجر هاي الدين تاندي بمانيت يسوى القرآن كي كان تدبر يتم في فكرنيت ولو كان من عند غير الله له يوصل القرآن كين كن كرب تهم برساتي سلا قدو فيه لوجدوا فيه اختلافا كثيرا خلاف الزائدة واليلم لقيتي زائدة سن كيسة ترقته قرآن كي دوم كوالخلاف ناقرته سورة دي لم تفول كي واللفت ناقرته آيات دي لم تول خلافته تنأكد بي دبته تولي وان تن دبته وان الرقرقل شاقب دبته لاقرته انجرت قرآن كي تفتنو فانتوك وان أقر سيسا هاقي ندو بربي وانا أقرسيس هاي النفل ربي تقدف آي دين تان لبين ما يت أفلم يدبروا القول إسي وانا جاعباتي وري كتاب قرآن كي كان وري في فكر أفلم يدبروا القول أم جاءهم ما لم يأتي آباهم الأولين إيوتي أبوتي إساني تدوران دبرت أكاكوتي إساني واني تلوفيني تسي ورد أكا قفا قدف مو سوى القرآن كي ما في فكر أكسون ربي آي دين تاندي بين مايت كتاب أنزلناه إليك مبارك وركون كتاب كانوا قبوس شوف حساب بركة خبر ربي ما في ربين كتاب كان قبوس يا ما في قبوسا ليدبروا آياته أك آيات دين أساسا اتفاف فكرا جدا اتخشوا عني تدبر وان جدا أخريا ما ندبي وليتذكر أولو الألباب هو عقل صاحبا إن القرآن كان يتوعد فمن رب تبارك وتعالى والنمن والرتغن ما في آيات دي شفتنو تدبر الشمت تدبر وان بيكان اللغة كيسات ظهرية لأن الدقدام بيكان دقددو وقدت قميصه من دبر ينه فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ينه ولم يعقب يا موسى لا الدوم أدوت إرجفة
دقد دوبدا ظهري معنى دو مرمي في تفهم معنى أرمي تكور ربنا فلم يدبروا القول ربنا إني يدف قرآن كي كان الردول جراني قرآن كي قار كتاب كان يوتا كان قبته دريسا قرت ماله قرآن كي دقد دو بيسا ويا قرتا إنا قرت نم توك كفول سي قديفة حق درا كان قرت ماله دقد دو ويا قرتا إنا قرت دو معنى أرمي تيتو والقرآن كي كان أخريا hagam misan irra agartan kan ka isanii mul'at kanaa miti keessa keessollee gasseena gallita bakka dugdi duubisa waan inni irra dubbatu baradhaa fahamaa irrabbi ma'anaan akkas yaddabbaru alqawla itti fagaadha jechuudha wallaahi quraan kee an qariyoo sila ma'anaa isaa fahamtee khushuu'an at akhriite addunyaan tun sii baati quraan kiin kun ammallee wanni عافماد وان يرن نتك دوات فهمني رشكا قبل ماله قرآن كي كان نمي نيسته ويسفته اتفيا بدي نركا رفاية ترابط نوينو سبيتال أغسيرك جمان دك جبان دك بلايا دك ولا الدنيا كان ولا شوف بيسي خبري بيسي تيجي سيجد يو قد ديبي وفجباته ما قرآن كي نشربني الله إلى قرآن كي نشربه نشربا الرجي ثمله قرآن كي نشربا شربيدين دبي لوقا ياروليتا دوريتي قرآن كي نجربا أما أنت نيجوا قرتا كايني قرفا دي قديبامي قرآن كي نجربا الرجي ثمله قرآن كي ربي دا وينار كايا رنجي جربا الرجي ثمله سبحانك يا إله أردا قرصوما مسبتالا سيكل نكال يور رشاكا قبل تنفيت تقول تبدي قادر نرمان دورتي إغلق قبله قرصيكا قرانيف ديرام شوف لم لقبس أثر لم لقبس قرصيكان قويا سدي لقبسا كم كان قفاف جباناني درشة جت جاوا كان شوف أرتي جيكس إنفاي يوما دوانه ونين إنفاي نه في الرشاكا قبله قال الرشاكا قبل دوم قرصو مسبتالا سيخور أن يور رشاكا قبل تنفيت قرآن كرب بدون ما نسيت أتشين دوف قرآن كين كندوما فيدبزا إذا كوري دخاترتي جريسي أمانتان اترفادو جيران كنا يسات الدلاوي صوف هيدبزون تماني استريس لو غابيك يا استريس وري دختري كايسبتالا لا قرص ترابا نام كان غرغلت أكانتوش وان لا رفودان دبا نام دوكو تسليدان كيف بشرة وان ناني دي شيخ الدين لا استريس أن أباتي أنا مقرأ كم ربي كان نفدو وجري يو سأجاب مسجد تفيجي مساعد داخل جزء تقطعته تي يو أثر كان جزء تقخريفة دي إسين تايو نتروف قفو بساو جرت كلام دي مركا كفا مايناس بلاس هردا إسي كوبنتان كار كت بوجين سدي إساتوك إنتفو إساب كيسة توبة وجرت أنا مو جزء كيو نخريفة نجاي خبر كون ديم كنا هردا إسياتي غربا بيدي لو باتا تيسا فمديم تنانه دي إسين فقواري ياسين دان إسين كان دقدما نمي كان دقدم يصير كفقو نما عمري تراو مالين كأرفتي وتقرت له أكليا كإندو يمتومي كأوبالو إكسس دان وانزو أخليساتي بلا قياس استعمالا بدو بدان ولا بقرأ ما هو مسكحتي سوري ساير جرا تفكر غروفا شانتما كمين فوق مرة كنت جارتج إن فكرتو قبوا في الساب إن فيك سبلتين فوت كده بدينا ممان سلا سورة الهود فا سورة النبأ عما فا مان سيدا إذا الشمس كورت فا والمرسلات فا سببت إني أخريفة قيام ردو بتي الصودا يسي أريفة اللي ما انقب نما مشرين كين الريسيت عيبتي والنسل شيبتني هود وأخواتها قبل المشي بالنبي أدو فلان التريفة شومال إنجينو سورة دين سورة الهود ددني فبوليان يسين هرسيت سورة الهود قيام ما فقطر ما يصير ردبت وبوليان يسين مانبان سورة والمرسلات فا عما فا إذا الشمس كورت فا إذا السماء انفطرت فا سورة الهود دلني فأبوليان يسير تيسيلين قيام مرة دبت تتي ريفينسكي هرس النبيين أدو فلا إترفة أنجينو أدو سورة ديلون سنسي هرس تلي وي لكن يو استريسا في بيسنسي هرس تي سيلين وانو محبتي سي خبات إخواني وأحبتي في الله
أغني سند إيرسين فلو كتاب القرآن كي كونني خير كي قبدني بركة قبدني وان إسانتاتا كتاب القرآن كي كان أخريسي سايت تددالا برنوتي ساتف معنا سفهمي اللي تددالا وفي برده وولد إسان برسيسا إجولد إسان برسيسا ورجيران كي برسيسا قالون ولدت مفتي كتاب ربي كنبا برسيسانيني إجان جتار برنوتي إتلي هذا ددالوتي وان نلقى إنسو ربنا هتنوان فعوتي شرط نصدى نول ربنا نجنباسوتي نم الله كمسلمة كفيان تين ربنا عافيوتي وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.